وخر، لا تمد ايدك، لا تمد ايدك، بس لا تمد ايدك، وخر وخر، لا حد يكمشني، لا حد يكمشني، لا حد يمد ايده. زين، حالي حال العالم، توقف هنا بالتقاطع الشلع عيوني، مال هناك تحاسبني لو يجي مدرك. مرة تصور وما يصير. ما يصير، لا يصير، يصير. انا بنظام، نظام جاي يمشي، حزام لابس، ماكو يحاسبني بنص الشارع، لا تحاسبني بنص الشارع، تحاسبني بتقاطع على عيني وعلى راسي. ولد مرة تصور. اخوي يحاسبني بالتقاطع، ما يحاسبني بنص الشارع والزحام. الزحام، الزحام يحاسبني. على كيفك. واذا اقف دعمتك يقول لي انت تدعمني، دعمتك ثاني ما انطي كل شيء. وياك مرة تصور. ما انطي، جاي يقول لك كل شيء كافي عاد. خليني اروح خلاص. ما تروح. ترى جاز راح تزدهر. عقيد. اللي تريده شنو؟ عقيد يتجاوز على عقيد بالدولة. شنو يتجاوز على عقيد؟ هو وين بالتقاطع تجاوزت؟ جاي يقول لك هناك يحاسبني على اي اساس؟ مو يحاسبني بنص الشارع، الله يقبل. مو هيك. اي وذا عقيد يا اخوي، وذا عقيد، انا مواطن شنو؟ الاحترام والمرة تصور. اي يصور من حقي، غير حقي هذا انا اضمه. وين علي يا عمي؟ وين عليك؟ اضمنه، اي حقي هذا انا حقي. هسه انت جاي تتجاوز علينا واحنا مو ساكتين. يتجاوز عليك انا اخوي، انا اقول لك على راسي، حاسبني بالتقاطع، ما يحاسبني بنص الشارع. اي حاسبني على نص الشارع وذا عقيد. انا بس لك بدل وانت حاسبه. شلون يصير يا اخوي؟ روح احسب من ال 100 سنة راح غرامة. عمي انا قلبي خلصان، رحمه دينك، مو هيك عمي، مو هيك. يا هو.